هي سياسة القطاع العام اللي تمت في ال20 سنة اللي فاتت ما كانتش خصخصة. كانت هي عبارة عن سرقة منظمة لقطاع الدولة وتحويله من الفساد الإداري إلى فساد اقتصادي وفساد سياسي أشرف عليه الدكتور عاطف عبيد طوال أكثر من 15 سنة. وبعد كده هو استمر فيه كل من أتوا وقعدوا على نفس الكرسي. احنا النهارده بنرى ان الاقتصاد يكون اقتصاد، وجهة نظر الحزب ان بنرى ان الاقتصاد يكون اقتصاد حر موجه بدون انفلات او اسهال اقتصادي وسياسي. احنا بنرى كسياسة حزب انه مصر يجب ان تسترد كل ما نهب منها، ليس عن طريق التأميم ولكن عن طريق القضاء العادل الحر السريع. يجب تخصيص محاكم مخصصة لاسترداد الأموال المنهوبة زي من أمثلة شركة الأهرام للمشروبات، شركات الحديد والصلب، شركات الأسمنت، جميع الشركات اللي نهبت تحت ستار أو مسمى الخصخصة اللي لم ترى الدولة دخل حقيقي ليها